الحمد لله عدد ما خلق وملء ما خلق. الحمد لله عدد كل شيء وملء كل شيء. الحمد لله ملء السماء وملء الأرض وملء ما بينهما. الحمد لله عدد ورق الأشجار وعدد ذرات الغبار وعدد حبات الأمطار وعدد ما تعاقب الليل والنهار وعدد ما فاح شذا الأزهار وعدد ما غرد طير وطار. الحمد لله ما طير شدا ومسافر حدا ونجم بدا. الحمد لله حمدا لا يحد ولا يعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لم يزل بالمعروف معروفا وبالخير والكرم موصوفا سبحانه وبحمده. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صاحب الحوض المورود واللواء المعقود والمقام المحمود، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صاحب الشفاعة العظمى. لسان حالي وحالكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أحبك لا تفسير عندي لصبوتي، أفسر ماذا والهوى لا يفسر. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فتزودوا بها فهي خير زاد، واستعدوا بالأعمال الصالحة ليوم المعاد. عباد الله، لعلي أبدأ بالذي هو خير، وخير الكلام كلام الله جل في علاه. يقول ربنا عز وجل: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويقول سبحانه: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول سبحانه: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. أيها الكرام، أيها المسلمون، لو أعمل عاقل فكره في سرعة مرور الليالي والأيام وشدة تصرمها لرأى من ذلك عجبا لا ينقضي. ولو تأمل متأمل فيما مضى من عمره طال أم قصر لوجده قد مر كتحريك طرف أو كلمح بصر. بالأمس بدأت السنة محملة بالأيام والليالي، مثقلة بالساعات والدقائق والثواني، فمرت أيامها تباعا وتصرمت ساعاتها سراعا،
آخذا بعضها برقاب بعض، وموزنا رحيل أولها بفناء آخرها. مر على الناس في العام الماضي 8 أشهر ك8 أيام، ثم دخل شهر رمضان المبارك وعاش الناس فيه أحلى الأيام وقضوا أحلى الليالي، ثم انقضت تلك الأيام والليالي كساعة من نهار، ومر عيد الفطر ورحل، وانتهى موسم العشر والحج كعشية أو ضحاها. وها هي السنة قد خلعت ثيابها وألقت بخمارها وجلبابها لتعلن لنا بكل صراحة ووضوح أن الدنيا دار غرور نسوف فيها يا عباد الله، نسوف فيها كثيرا، والعمر يجري. كم من شخص أمل أملا في آخر السنة ثم مضى وتركه، وكم من عاجز ألهته الأماني حتى أوقعه الشيطان في حبائله وشركه. مسوف قال: إذا جاء رمضان حافظت على الصلاة، وعاجز وعد نفسه أن يرجع بعد الحج إلى الله. وآخر قال: إذا حل الشتاء طال الليل فقمته، وقصر النهار فصمته. ومضى رمضان وانقضى، وبدأ موسم الحج والعشر وانتهى، بل انتهت سنة كاملة بما فيها من أيام ومواسم فاضلة، وما زال العاجز عاجزا، وظل المسوف مسوفا. كلما انتهت سنة ومضت تمنى بعض الناس على الله الأماني في السنة التي تليها، وما علم هؤلاء المساكين أن الزمن إذا مضى لا يعود، وما درى هؤلاء أن العمر يذهب والوقت يمضي، وأن كل يوم يمر على العبد فإنه يزيد في عمره وينقص من أجله، ويقربه إلى قبره ويبعده عن أهله. مسكين من يغتر بالشباب، وآخر من يتعلق بالتراب. وقد يغتر البعض، قد يغتر بصحته أو قوته أو ماله، وكلها والله إلى زوال. فيا أبناء العشرين بادروا الفتوة والشباب، ويا أبناء الثلاثين انتصف العمر وجدت الركاب، ويا أبناء الأربعين بلغتم الأشد وحق العتاب، ويا أبناء الخمسين ضعف الجسم والرأس شاب، ويا أبناء الستين فتح والله للموت باب، ويا من بلغت السبعين أو أكثر لقد أمهل الله لك وأعذر. أفيجدر بك بعد ذلك أن تتأخر عن طاعة الله؟ كيف ترضى لنفسك أن تجالس من يلهيك عن طاعة الله وذكره؟ أم كيف تخوض مع الخائضين وتستهزئ مع المستهزئين؟ بل كيف تجاري أهل الغيبة والنمامين؟ أما آن لك أن تعود إلى ربك وتبكي على ذنبك؟ أما آن لك أن تشتغل بعيوبك عن عيوب غيرك؟ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. كم أودعت يا عبد الله، كم أودعت بيديك في القبر من قريب، وكم شيعت وودعت من أخ وحبيب. ألم تفكر في يوم تكون أنت فيه المودع المودع؟ ألم تعمل ليوم تكون فيه أنت المحمول المشيع؟ عجب لك يا ابن آدم، عجب لك من كثرة العبر وقلة المعتبرين. عباد الله، إنه لا بد أن يقف كل منا مع نفسه وقفة محاسبة صادقة.
يتذكر فيها أعماله الصالحة والطالحة، ثم يعقد موازنة دقيقة لينظر ما له وما عليه، ثم لينتقل بعد ذلك إلى الأعمال التي رأى أنها صالحة، لينظر هل أخلص فيها النية لله، هل تابع في هذا العمل ما جاء في كتاب الله وسنة رسول الله صلى وسلم عليه الله. ليتفكر الإنسان في حاله مع الصلوات المفروضة، هل أداها بشروطها وأركانها وسننها؟ ينبغي أن نعلم ذلك، لأن هذه العبادة كل يوم نصليها لله، نصليها في اليوم والليلة 5 مرات. ولو سأل أحدنا الآخر ما هي أركان الصلاة، ما هي واجبات الصلاة، ما هي سنن الصلاة، لحار ولم يدر جوابا. وهذه عبادة نؤديها كل يوم، فينبغي أن نعاتب أنفسنا وأن نحاسبها في حالنا مع الله، مع الصلاة، خاصة صلاة الفجر وغيرها من الصلوات. ثم ما حاله بعد ذلك مع النوافل؟ هل تزود منها لترقع بها الفرائض وينال بها محبة الله؟ وليسأل نفسه عن بقية الفرائض والنوافل على هذا المنوال، ثم ليحاسب نفسه بعد ذلك عن أمواله، من أين اكتسبها، من أين حصلها، وفيما أنفقها، وما موقفه من حقوق الناس، هل أداها أم بخسهم إياها؟ المجالس التي جلس فيها وشرق فيها وغرب، الرسائل التي كتبها بيده، المكالمات التي نطق بها بلسانه، هل كان كل ذلك لله وفيما يحب الله، أم أنه مجاراة ومحاباة؟ ثم ليسأل نفسه في المقابل: هل زرت مريضا؟ هل كنت واصلا للرحم؟ هل كان لك نصيب في الطاعة والخير؟ هل كنت وافيا مع جيرانك؟ كم رسالة، كم مكالمة في جهاز جوالك أشغلت بها عباد الله بألغاز مكرورة أو نكت معصورة أو كلام لا يسمن ولا يغني من جوع، وفي المقابل كم استغل ذلك في دلالة على خير أو تحذير من شر؟ إنها يا عباد الله أسئلة صعبة والإجابة عنها أصعب، لكنه واقع مؤلم وحقائق مرة يجب أن نتقبلها بصدر رحب، وأن نعيها علنا أن نغير طريقة عيشنا وفهمنا لهذه الحياة قبل أن يفاجئنا هادم اللذات ومفرق الجماعات. البارحة زارني رجل بعد صلاة العشاء وأخبرني عن حاج من أفريقيا حج المناسك وزار بيت الله الحرام، وكان كغيره من الحجاج، طاف بالمشاعر، ثم طاف الإفاضة، ثم الوداع، ثم رجع إلى جدة وذهب إلى المطار وركب الطائرة ليعود إلى دياره، ولكن ملك الموت كان ينتظره في الطائرة، مات وهو على كرسي الطائرة، ثم أوقفت الطائرة ونزل هذا الرجل الذي كان يؤمل أن يرجع إلى أهله، مات ودفن في هذه المدينة. الشاهد أننا لا ندري متى نموت، فينبغي أن نحرص على عمل صالح يحبه الله ويرضاه. ألا فلنتق الله عباد الله، ولنصلح ما بيننا وبين الله، ولنخشى الله في السر والعلن، ولنحاسب أنفسنا محاسبة تورث لنا العمل. ولنعلم يا عباد الله، لنعلم أن الأمر فصل، ما هو بالهزل، جد ليس باللعب. قال تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا
فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، وتوفنا وأنت راض عنا، ووفقنا لكل عمل صالح تحبه وترضاه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى وسلم عليه الله. أما بعد، عباد الله، أعلنت المحكمة العليا أن أول أيام شهر الله المحرم هو يوم الثلاثاء، وعليه فيكون صيام يوم عاشوراء يوم الخميس القادم بإذن الله. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بمخالفة اليهود وصيام التاسع مع العاشر، فقال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع، يعني مع العاشر. إذن ينبغي أن نقدر هذا اليوم قدره ونصومه قربة لله وشكرا له واحتسابا للأجر والثواب والمغفرة من الله. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية، رواه مسلم. فينبغي أن يحرص الإنسان على صيام هذا اليوم وصيام يوم قبله أو يوم بعده، وإن صام يوما قبله ويوما بعده فحسن. ولا ننسى يا عباد الله أن من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. اللهم أجرنا من النار، اللهم باعدنا من النار، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أعز دينك وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقبل توبتنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا. اللهم نور على أهل القبور قبورهم واغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وجميع المسلمين يا رب. من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية على طاعتك، ومن كان منهم ميتا اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر جنودنا على الحدود، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان فوق كل أرض وتحت كل سماء يا رب. كما جمعتنا فوق هذا الفرش اللهم اجمعنا تحت العرش إخوة متحابين على سرر متقابلين. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.